الفنانة سارة سلامة مشهورة بإطلالاتها واللي كلها أنوثة وجرأة، دايما بتثير الجدل وتطلع ترند على السوشيال ميديا، وده اللي حصل بعد ما شاركت متابعينها على انستجرام صور جديدة من أحدث جلسة تصوير ليها وسط الطبيعة أثارت جدل كبير بسبب جرأتها. ظهرت في الصور بلبس مكشوف وجريء عبارة عن طب قصير برسمة التايجر كشف عن بطنها، ونسقت عليه شميس ستان باللون الأسود مع بنطلون وشنطة بنفس اللون. لبست حذاء رياضي باللون الأبيض علشان تعرف تتحرك فيه على راحتها وسط الطبيعة والخضرة. سابت خصلات شعرها منسدلة على كتفها. شاركونا رأيكم في إطلالتها وشايفين إنها جريئة ولا لأ؟